Je pense que la victoire est importante pour la course, pour la maintien. Je pense qu'on doit continuer de travailler, redoubler d'efforts, parce qu'il reste beaucoup de matchs encore. Rien n'est encore acquis. On va travailler comme aujourd'hui, collectivement, pour améliorer notre système de jeu et notre football. Je pense qu'on va se maintenir, Inch'Allah, si Dieu le veut. Un petit message pour le spectateur. Merci pour eux, parce qu'ils nous ont soutenus vraiment. Aujourd'hui, ils étaient tout à l'auteur presque tout le monde et merci beaucoup مقابله يعني كيشوف ما كانتش سهله ولكن كنا داخلين عندنا اننا باش نحققوا ثلاثه ديال النقاط لان ما كانش عندنا هامش ديال الخطا صبر علينا الجمهور بزاف كنا عازمين اننا نحققوا الانتصار ونفرحوا في هذه المقابله هذه مقابله ديال ست نقاط انتصار مهم انتصار معنوي كنتمنوا اننا ان شاء الله يعني الاسبوع المقبل اننا ان شاء الله نكونوا بنفس العزيمه ونحققوا هذا الانتصار باش نخرجوا من هذه المراتب هذه الجماهير يعني تزيد تصبر معنا تزيد ساندنا الحمد لله اليوم الشوكي كان الملعب يعني ساندونا من الدقيقه الاولى حتى الدقيقه الاخرى كنهديو لهم هذا الانتصار يعني قلت لكم من الاول انتصار ميريتي كنهديو لكاع المكونات ديال فريق المولود ديال وجديه ان شاء الله يعني الدراري يعني كي قلنا ما بقاش عندنا هامش الخطا ما بقاش عندنا هامش الخطا كنا داخلين عازمين ما عندناش شي حاجه من غير ثلاثه النقاط ثلاثه النقاط ميريتي كنستحقوها كنفكر المقابله الجايه ان شاء الله باش نزيدو يعني نزيدو نطلعو في السبوره ديال الترسيب المقابله يعني ديال ضد فريق حاسه اكادير فريق قوي صراحه جينا كنا عازمين باش نحققوا واحد النتيجه ايجابيه اللي تخلينا نخرجوا من المناطق الاخيره فكما كتعرفنا راجعين بواحد الهزائم اللي ما كتشرفناش وما كتشرفش الجمهور ديالنا فالحمد لله اليوم كان واحد الانتصار اللي غادي يزيد يعاوننا اكثر اكثر فمازال لنا مقابله ديال شباب السوالم ان شاء الله غنمشيو نحققوا واحد النتيجه ايجابيه اللي تخلينا نخرجوا المراكز الاخيره باش صراحه هاد النتائج هادو ما كتشرفوش هاد المدينه وهاد الجمهور هذا الجمهور الكبير.